السلام عليكم الاخوان، نتمنى يكون كلشي بخير. المهم ان شاء الله الرحلة ديالنا الى شفشاون، من مدينة الدار البيضاء شفشاون، ومن بعد شفشاون نشوفوا النواحي ديال شفشاون، اقشور، واد القرطن، واد لاو، الجبهة، الحسيمه. المهم انطلقنا اليوم، النهار الاول غادي تكون اول بلاصة هي شفشاون. نقدروا نباتوا في شفشاون، نقدروا نباتوا في واد افرقان ولا اقشور، وحده من هاد الجوج حيتاش باقي الحال. المهم بالنسبة للحرارة، كاينه حرارة مفرطة الصراحة هنا في الشمال. دابا راه الوسط ديال شهر 8 كاينه الحرارة. المهم ما بقاش لينا بزاف لشفشاون، بقات لينا تقريبا شي 45 كيلومتر، 45 كيلومتر يعني شي ساعة حتى ساعة وربع على حساب الفيراجات والجبال. 45 كيلومتر راه كضربها في ساعة حتى ساعة ونص على حساب ال rythme باش غادي. نكونوا دابا وصلنا لشفشاون، هذه هي الدخلة ديالها. دابا راه ممنوع يوقفوا تما وكيوقفوه. لبسي اللبسه وتصوري، ما شحال كيلبس ها؟ راه ما كيلبسو. شنو هذا؟ الله الله. ضربنا وتصاور هاد المعلمة ديال شفشاون كاينه في الدخلة. ودابا كيقول لك كريت بات شريت نضي، الشيء اللي خصنا دابا نطبقوه. خاصك فين تبات، هو باقي الوقت بحال والو، شي بان لي كمل الاقشور. شو دابا وقف شي بلاصة ونفكر مزيان، حيت كاين واحد camping هنايا هنا في شفشاون. بالنسبة اللي بغى يطونتي راه كاينين les campings هنايا، كاين جوج اللي كنعرف انا بعدا، اللي ما كنعرفش الله اعلم ربما يكونوا بزاف. المهم انا كنعرف واحد راه غادي نمشي قاصدو، ولكن حتى نفكر واش غادي نبات هنا ولا لا. هاد شفشاون هادي التصاور وتزيد، ماشي ديال تبقى تدور فيها وتبات فيها. خاصنا فين نعوم وخاصنا نطونتيو في الواد ولا في الشلال. خاصنا نتبردو الصهد هذا والصيف. ليلة وحده اللي غدوزها هنا، اللهم دوزها لهنا، باقي الوقت. المهم ارتاحيت في هاد الجردة هادي وفكرت مزيان وقلت غادي نطلع الاقشور ونصب la tente ديالي تما كاين باش نربح نهار بلا ما نبات هنايا في الشفشاون. الاخوان دابا حاليا غادي نكون وصلت للاقشور، وصراحة الخوت جيت لقيت الدنيا عامرة دابا الوسط ديال شهر 8، ما كنتش كنتوقع انني غنلقاها عامرة للدرجة هادي، لدرجة انني ما لقيتش فين نصب la tente وما فيا اللي يمشي يقلب شي camping واحد اخر. انا جيت مقصد هاد ال camping هذا. المهم فاش دخلت قال لي والو البلاصة ما كايناش، صراحة بقيت لاصقو تما كاين حتى داير ليا بلاصة. الله القهوة بلاصة راه مشكل. ها حدو هنايا خصنا نهبطو وندخلو من هنا. هنا من بعد ما بقيت واقف هنايا قدام ال réception ديال ال camping حتى دار ليا بلاصة، انا قلعت الموتور باش ندخل به لداخل. انا ندخلها ال bagage، ندخلها ال bagage. ها قلتها لي. المهم الاخوان من بعد ما تبلاصينا، هذا هو ال camping ديال الطنجاوي اللي كاين في اقشور، كيبقى من احسن les campings اللي كاينين في المغرب بكل صراحة الاخوان. camping ماشي كتجي كتنصب la tente وصافي، camping فيه بزاف ديال الانشطة اللي ممكن تزاولها في هاد ال camping هذا. المهم نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو الجاي في اقرب وقت ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم.